السلام عليكم، صحة رمضانكم، صحة فطوركم وصحة سحوركم في أي وقت تكونوا تشوفوا الفيديو تاعنا اليوم. إن شاء الله تكونوا بخير، إن شاء الله يكون رمضان دخل عليكم بالصحة والهنا والستر إن شاء الله يا ربي. وكيما راكم تشوفوا أول يوم تاع رمضان روحنا نشرو أنا والوالدة تاعي. شوفوا هنا يعني ديتكم معنا للسوق وراح نشارك معكم المشتريات اللي كنت شريتها. وقبل ما نبدو الفيديو تاعنا اليوم نقول لك حبيبتي اذا راكي تشوفي في اول مرة في القناة تاعنا ما تنسيش تضربي طله في ال profil تاعي، واذا عجبتك القناة ديري لنا اشتراك فيها وديري j'aime la vidéo، لانه هذيك ال j'aime هي اللي راح تطلع لنا الفيديو تاعنا وتوصل اكبر عدد ممكن من المشاهدين، وفرجه ممتعة للجميع. وان شاء الله نتمنى اني نفيدكم باي شيء ولو بسيط. كما راكم تشوفوا هنايا روحنا كما قلت لكم للسوق باش نشرو، شرينا شوية تاع زبيب، شرينا شوية تاع يعني زبيب من كل نوع اللي كنا شرينا منه، يعني شرينا من الاسود، شرينا من هذاك الاصفر زبيب عادي. وراح نشارك معكم يعني كل المشتريات اللي شريتهم باذن الله تعالى. نبداو بسم الله على بركة الله في المشتريات تاعنا. كيما راكم تشوفوا فيهم يعني مشتريات شغل هذو غادي يقبضوا، يعني كاين اللي يقبضوا نص شهر، كاين اللي يقبضوا شهر، كاين اللي كل وحده وكيفاه، يعني على حسب ما يكملوا. اول حاجة كنا شريناها هذا ال Mont d'Or، هذا الفرماج تاع البيدو كيما راكم تشوفوا فيه. بعد ان شاء الله يا ربي غدوه ولا ما غدا ان شاء الله نشارك معكم فيديو اللي يعني راح نشارك معكم كيفاش تستحفظوا بالهذا الفرماج تاعكم. هذا كان داير 80 الف، البنه تاعه بسم الله ما شاء الله عليه. شرينا هذا الفرماج ثاني تاع تشيزي، فيه 8 تاع les cuistots، 8 تاع يعني تاع les morceaux، داير 39 ألف. جبنا هذا فيه 8 كما قلت لكم. جبنا هذا زوج ب15 mille وشباب vraiment، والله سييته اليوم شباب شباب بالبزاف شباب تاع بصح. يعني تشاركتها معكم، راح نشارك معكم يعني طريقة الديول هنا كنا عفوا طريقة البوراك، يجي بزاف بنين ومفرمج. شرينا 5 تاع ديول داير 15 mille بزوج، دايرين ب15 mille يعني 7500، 7500 عفوا، 7500. شرينا ال flan، شرينا normalement زوج تاع ال flan. ال flan والله ما نكذب عليكم داير 17 mille، هادو ثاني داير 15 mille الواحد. شوفوا حنا جبناهم باش نسيوهم، هذا الله اعلم سموه بروتود ولا بروتو ولا حاجة كيما هكا. thon هذا زوج لا الوحدة ب15 mille، يعني السعر تاعها يعني رخيصة بالبزاف. كي جبتها وسيتها درتها في ال macédoine، يعني ماشي شابه، هي زينة لكن ماشي كيما راهي كامار يعني صراحة. شرينا ثاني هذيك القهوة، والله قهوة مانيش عاقلة exactement شحال، استغفر الله عفوا. شرينا هذا البرقوق ولا العينة داير ب55 ألف. الزبيب ثاني الله أعلم داير 110 ألف. donc جبنا رطل من الزبيب هذا الكحل وجبنا رطل من الزبيب هذاك الاصفر، يعني هاد المستلزمات تاع رمضان اللي نسحقوهم اكيد. جبت 2 كيلو تاع سميد تاع الشامية، هذا السميد يدير 8 mille. ها هي جبت معكم 2 كيلو وريتها لكم، ان شاء الله نشارك معكم وصفه تاع الشامية تكون اكسبريس. الزيتون ثاني كما كنتو تشوفوا فيه الزيتون اسود، يعني شحال داير مانيش عاقلة exactement شحال داير الزيتون تاع السلاطه. ايضا هو ال flan، شريت هذا الزوج، انا يعجبني ال flan تاع Idéal بزاف شباب، و des fois نصنع معاه الكراميل، ان شاء الله باذن الله نشارك معكم. شريت معاه هذا كيغيدو، هذا fromage râpé، يعني مش كيما يعني الفرماج تاع شيدا وتاع غودا وكل شيء، لكن يفي بالغرض، يذوب وكل شيء. شريت هاد la lampe باش نديرها في الدوش. شريت ايضا هذا العدس الاحمر باش نديره في les soupes، parce que des fois ندير des soupes تاع الخضرة بالدجاج ولا بالكروفات، تجي بسم الله ما شاء الله عليها. الى هنا حبابات قلبي نكون وصلنا لنهاية الفيديو تاعنا نهار اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم ونالت رضاكم. ما تنساوش ديرونا هذيك ال j'aime باش تسهلكم الايام ان شاء الله يا ربي، وربي يفرحكم وربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال والطاعات يا ربي. ما تنساوش تختموا القران ولو مرة في هذا الشهر الكريم، شوية تاع تدبر، شوية تاع قيام ليل والدعاء، ولا تنسونا من صالح دعائكم، وان شاء الله يا ربي ما ننسوكمش حنا ايضا. تهلاو في روحكم بزاف بزاف، نتلاقاو فيديو جاي مع وصفه اخرى وروتين اخر. وما تنساوش تقولوا لي في les commentaires اي حاجة راكم باغيينها نديرها لكم باذن الله تعالى. تهلاو في روحكم، صحة سحوركم، صحة فطوركم، وسلام.